قال ولا يلحدون في أسماء الله وآياته. الآية هي العلامة المميزة لشيء عن غيره، والتعبير بها أحسن من التعبير بالمعجزة، لأنها هي اللفظ الشرعي، ولأن المعجزات هي كل ما يعجز عنه الغير، فقد تقع مثلا من الساحر والمشعوذ، بخلاف الآية فلا تكون إلا من النبي، وأنها أدل على المعنى المقصود كذلك. والآيات تنقسم إلى قسمين، آيات الله عز وجل تنقسم إلى قسمين، آيات كونية وآيات شرعية. فالآيات الكونية هي المشاهدة من خلق السماوات ورفعها وخلق الشمس والقمر وما إلى ذلك. والآيات الشرعية هي الأحكام وآيات القرآن والكتب التي نزلها الله عز وجل والأوامر والنواهي. والإلحاد في الآيات الشرعية يكون بتكذيبها أو تحريفها أو مخالفتها، كقوله صلى الله عليه وسلم، كقوله تعالى ومن يرد فيه بإلحاد بظلم، فهذا مراد به المعاصي التي قد تقع في الحرام، فكان إلحادا في الآيات الشرعية. وأما الآيات الكونية فالإلحاد فيها يكون إما بنسبتها إلى غير الله استقلالا، كنسبتهم تنزيل الغيث والتصرف في الكون لغير الله، فهذا يكون إلحادا وكفرا. تفضل. لا سمي له لقوله تعالى هل تعلم له سميا، والسمي هو المماثل. ولا كفء له لقوله تعالى ولم يكن له كفوا أحد. ولا ند له لقوله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، والند هو النظير. ولا يقاس بخلقه. القياس على ثلاثة أقسام: قياس الأولوية، وقياس الشمول، وقياس التمثيل. بعضها منفي عن الله عز وجل وبعضها فيه تفصيل. فقياس الشمول هو دلالة اللفظ العام على أفراده، كقولنا مثلا الحياة، فلفظ الحياة دخل فيه حياة المخلوقين الناقصة وحياة الله عز وجل الكاملة، فلا تقاس حياة الله عز وجل الكاملة بحياة المخلوقين لأنها اشتركت معه في اللفظ العام، فهذا القياس منفي عن الله عز وجل. أما قياس التمثيل فهو إلحاق الشيء بنظيره، وهو كذلك منفي عن الله عز وجل لما تقدم، لأن الله عز وجل لا شبيه له ولا مثيل. فلو قلت لأحدكم أن لدي سيارة كسيارة الشيخ ولا تعلمون أنتم سيارتي، تقيسونها على سيارة الشيخ المعلومة لديكم لأنها مماثلة لها، فهذا هو قياس تمثيل وهو منفي عن الله عز وجل. القياس الثالث هو قياس الأولوية، وقياس الأولوية هو أن تثبت الصفة لله عز وجل إذا كانت صفة كمال في المخلوق من باب أولى. فإذا قلنا أن المخلوق رحيم وهذه صفة كمال فيه، فإثبات الله عز وجل من باب